جزء منه هون كاتبين بالعربي. أحاديث نبوية. هون كتب عن الإسلام والمسلمين في الصين. كتاب لا تحزن مترجم من اللغة الصينية. طبعا الأكل هون كله حلال.